بالقرآن يوم القيامة اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. نعيش سويا إخوة الإيمان والإسلام في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة. يسعدنا أن يكون معنا نجم القراء بمحافظة الدقهلية وفخر مركز منية النصر فضيلة القارئ الشيخ جمعة إشطاء القارئ باتحاد الإذاعة والتلفزيون العربي والإسلامي، هذا بنقابة القراء بالدقهلية والعالم الإسلامي كله، والمدرس بالأزهر الشريف والمقيم بالدراسة منية النصر الدقهلية. ندعو له بالتوفيق ولحضراتكم بحسن الاستماع، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء
بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى إنما الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء والذين صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار
سلام عليكم بما صبرتم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء
وفرحوا بالحياة الدنيا الله يبسط الرزق ولمن الله يبسط الرزق لمن يشاء وفرحوا بالحياة الدنيا الله يبسط الرزق لمن يشاء وفرحوا بالحياة الدنيا في الآخرة إلا ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء إليه من الذين ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله
ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم الذين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها صلى الله عليه وسلم. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله
لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل لا إله إلا هو عليه كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا توكلت وإليه متاب لا ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى أو كلم به
بل لله الأمر جميعا بل أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم تصيبهم ما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي إن الله لا يخلف الميعاد ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد حتى يأتي وعد الله ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة تصيبهم ما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي حتى يأتي وعد الله إن
صدق الله النفس تبكي على الدنيا وقد علم أن السلامة فيها ترك ما فيها. لا ضرر المرء بعد الموت يسكنها، للتي كان قبل الموت يبنيها. فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. هكذا إخوة الإيمان والإسلام عشنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة. تلاها علينا فضيلة القارئ الشيخ جمعة إشبار، قارئ باتحاد الإذاعة والتلفزيون العربي والإسلامي بجمهورية مصر العربية، قارئ وعضو بألقاب القراء الدقهلية والعالم الإسلامي كله، والمدرس بالأزهر الشريف والمقيم بالدراسة مركز منية النصر محافظة الدقهلية. فراشة الكبرى إمارة الحاج مصطفى أبو حسن بالدراسة. الهندسة الكهربائية مهندس سمير صالح في الدراسة. وزعت عليكم عبر إذاعة القرآن الكريم والهندسة الصوتية إدارة المهندس محمد مصطفى الأفور وأخواته المقيمين بقرية الاتحاد مركز ميل سلسيل دقهلية. إخوة الإيمان والإسلام، شكر الله سعيكم جميعا.